السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذه الوصفة الجديدة اللي هي وصفه ال biscuit بال yaourt nature. هذه الوصفة تجي بنينه بالبزاف وراني sûre اللي غادي تجربها غادي تولي وصفه معتمدة عندها. الوصفة بالتدقيق غادي تصيبوها في اليوتيوب. الان نمروا لطريقه التحضير. في bol نديرو 3 حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة بلا ما نسو رشه الملح، ونزيدو pot تاع yaourt nature، نخلطوهم غير شوية ومن بعد نزيدو مغرف صغيرة تاع la vanille. بهذاك ال pot نعبرو زوج عبار تاع سكر، نخلطوهم شوية قد ما السكر يذوب، ومن بعد بنفس ال pot نعبرو واحد عبر تاع زيت ونخلطو جميع المكونات. من بعد نحكمو صفايه ونغربلو 3 عبار تاع فرينه، بلا ما ننساو واحد كيس تاع خميره كيميائية، ونخلطوا كاع المكونات مع بعض حتى نتحصلوا على خليط متجانس و homogène. نحكموا moule ندهنوه بالزبده ونرشوه بالفرينه. ال moule les dimensions تاعه 18 على 24 سنتيمتر. نكبوا الخليط تاعنا وندخلوه يطيب في فرن يكون مسخن على 180 حتى 170 درجه مئوية. بعد ما يخرج نديروه في une grille باش ما يعرق.